سلام سلام، معاكم هبه. اليوم جبت لكم recette سهلة مهله تاع طاجين بسباس غير بالحمص والبطاطا، اقتصادية 100%، ما فيها لحم ما فيها دجاج، وتوجد تمتم وغير بمكونات سهلة وانتم درتو plat بنين. نسحقوا في هاد ال recette البنينه عندي كمية تاع بسباس، هنايا قطعت هذاك البسباس وغسلته غاية وخليته يقطر. عندي كمية تاع الحمص منفخ، عندي 6 فصوص كبار تاع الثوم، les épices عندي كركم وعندي الحرور، وبلا ما ننسى الملح. هذا ما نسحقه في هاد ال recette تاع اليوم. نبدو في طريقه التحضير. عندي هنايا شوية تاع الزيت درتها في طاجين ورابيت عليها هذاك الثوم. هنا نسحقوا كمية كبيرة تاع الثوم، انا درت 6 فصوص كبار، واللي يكون عندها فصوص صغار تكثر parce que الثوم هنايا هو سر البنه تاع هاد ال recette. غادي نرابي هذاك الثوم نحطه يتقلى في هذاك الزيت على نار قليله، parce que لو كان نزيدو للنار غادي الثوم تاعنا ينحرق. غادي نحط هذاك الثوم في وسط هذاك الزيت ونزيد نحط فوقه هذاك البسباس ونبقى نحرك ساعة على ساعة. هنايا لازم الثوم تاعنا يتقلى بصح ما ينحرقش، parce que لو كان ينحرق الثوم غادي يمد واحد البنه كاع ماشي شابه في هذا ال plat. يتسمى هنا غادي نبقى نحرك والنار toujours راها قليله هكا باش نضمن باللي الثوم تاعي غادي يطلق كاع البنه تاعه en même temps ما ينحرقليش. قليت غاية البسباس مع هذاك الثوم، كي نشوفه بلي تقلى غادي نرمي هذيك الكمية تاع الحمص. وهنايا لازم نديرو حمص يكون منفخ هكا باش ما يشدلناش طياب بزاف فيها الطاجين، parce que déjà البسباس يطيب بالخف. غادي نحط ثاني معاهم les épices اللي قلت لكم الكركم، غادي ندير كمية مليحة تاع الكركم وندير كمية مليحة ثاني تاع الحرور وندير الملح. هذا ما نسحقو في هذا الطاجين، ساهل ماهل ويوجد بالخف والبنه يجي ما نحكي لكمش، ما كاش اللي يذوقها عندكم وما يامنش بلي هذا مديور بلا لحم وبلا دجاج. غادي نقليه هنايا تاني هذاك البسباس مع الحمص ومع les épices تاني، غادي دروك تاني يدي وقته غاية تاع تقليه هكا باش يجيني بنين. غادي نخليه يتقلى. حنا غادي نشمو واحد الروايح، غادي تبدو تشمو هنا في روايح شابين، غادي تعرفوا باللي الطاجين تاعنا راه تقلى غاية. دروك عاد نروح نمرق. هنايا التمريق ما خاصش نديرو الماء بزاف، خاص يكون juste على حساب البسباس. غادي البسباس ما يتغطاش كاع وما يقعدش تاني الماء ناقص، غادي يجي قياس الماء قياس البسباس يجي غير تم. دروك هنا غادي نزيد شوية تاع الماء parce que هنايا راه قليل. شوفوا هذا هو القياس تاع الماء، وانا هنايا راني دايرة في طاجين، مانيش دايرة هاد ال recette في كيكوطه. انا déjà ما طيبش بالكيكوطه، تما les recettes تاعي كاع نديرهم غير في الطاجين. وهنايا راني نعلم فيكم ثاني باللي ما غاديش نديرها في الكيكوطه، اللي تبغي دير في الكيكوطه دبر راسها. المهم هذه هي الكمية تاع الماء اللي درتها. هنا للامانة راني زدت الماء parce que كي دقت الحمص لقيته مازال خاصها طياب، تما راني زدت شوية تاع الماء ثاني حتى اللي طاب لي ال plat تاعي. هذا هو القوام تاعه وهذه هي la couleur اللي يديها. شوفوا هنايا البسباس راه طايب، الحمص ثاني راه طايب علامة. غادي تذوقوا وتشوفوا ثاني اذا خاصها حرور ولا ملح. و même la sauce تاعها شوفوا كي تجي بزاف شابه، ما تجيش خفيفة بزاف، pourtant ما فيها لا بصل لا والو، فيها غير الثوم. شوالا هنايا تقليه هي السر تاع البنه في هذا ال plat. دروك غادي نجيب هنا عندي بطاطا قطعتها كيما les frites، شوالا درتها غليظة كيما des frites بصح هما غلاض، ماشي des frites normal. بطاطا قطعتها شوية غليظة وقليتها في الزيت. هنا النوعية تاع البطاطا اللي كانت عندي كارثية، ما ماشي شابه، هذيك اللي ترخى بالخف وتحمر في الساعة وبنتها ماشي شابه. المهم هنايا لازم ديروا بطاطا، تبغوا ديروها دوائر ولا كيما تبغوا، l'essentiel ديروها شوية غليظة هكا، parce que هنا هذيك البطاطا غادي تشرب هذيك la sauce وغادي تجي بزاف بنينه مع البسباس. وهنايا ثاني remarque، البسباس ما تنشفوهش بزاف من la sauce تاعه، خلو فيه شوية parce que البطاطا غادي تتشرب هذيك la sauce. هنايا طفيت النار على الطاجين وراني نستف فيه هذيك البطاطا من الفوق، وغادي ندير فوقها رشه تاع المعدنوس وغادي نغطي الطاجين تاعي حوالي 5 دقائق هكاك ولا، ونحطه في صحن التقديم. تبغوا تحطوه direct ثاني حطوه direct، كيما كل واحد وكيما يبغي. تبغوا ثاني البطاطا ترموها وهي خضرة direct طيب مع البسباس، شواله ما غاديش تجي بنينه بزاف، ماشي كيما من تقلوها وديروها كيما درتها دروك، هكا غادي تجي بنينه خير. دروك هنايا نحط في الطاجين تاعي في صحن التقديم. شوفوا هاد ال plat والله لي يجي vraiment بنين، pourtant ما فيهش مكونات presque غير بسباس وبطاطا وحمص، بصح يجي فيه واحد البنه بنتها spéciale. سيو هاد ال recette، والناس اللي ما تبغيش البسباس ثاني نقولها سيي هاد ال recette غادي تعجبكم. هذه هي ال recette تاع اليوم، سجلوها عندكم، خلوا لي رايكم فيها في les commentaires اذا عجبتكم ولا لا. ودروك ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم وبقاو على خير.